في هذا المقطع غنشاهدوا مجموعة ديال المقاطع ديال السرقة تم تصويرها بالكاميرات ديال المراقبة. كما كتشاهدوا اول مقطع، شوف معايا، هادو كانوا غاديين بالموتور وهاد الطفل مسكين كان غادي بال trottinette ديالو. شوف معايا شنو داروا ليه ولاد الحرام، ما كيخافوش الله. شوف هنا الدري صافي مسكين، دري صغير اصاحبي، حشومه كاع. هما كما كتشاهدوا تم القبض عليهم، trottinette اللي داو للدري، لا حول ولا قوة الا بالله. والمقطع الثاني كما كتشاهدوا هنا واحد الشاب داخل المحل وبانت له هاد البيكالا محطوطة على الارض. شوفوا هنا كيفاش كيدير، هنا راه كيشوف واش كيشوف في شي واحد، ها هو داو هرب بها مسخوط. شوف معايا بيكالا صغيرة وطمع فيها مسخوط الوالدين. وكما كتشاهدوا الاخوان هذه واحد الطريقة كيديروها كيفاش يسرقوا الطوموبيلات، طريقه جديدة. شوف معايا الشفاره كيفاش غادي يخونوا الطوموبيل. هنا هذا راه شاف الكاميرا كتصور وكيحاول يغطيها ولكن ما قدرش. شوف شنو غيدير هنا، كيحاولوا يقلعوا داك الكادر اللي كاين لتحت. شوف انا هادو عصابة ثلاثة ومعاهم واحد كبير. شاهدوا معايا الطريقة اللي غيديروا باش يسرقوا الطوموبيل. هنا كيحاول معاه ولكن ما بغاش تقلع عليه. هنا كيحاولوا يخونوا الضواو ديال الطوموبيل. شوف معايا واحد راه كيراقب ليه. شوف الفيديو الاخوان، الافادة. الا شفتي هذا الفيديو بغيتي تفيد ناس اخرين ما تنساش تبارطاجي ودير معاك ديك ال like باش يطلع لنا جداد. شوف هنا راه كيحاولوا ولكن ما بغاش تقلع عليه. هات شوف شنو دار. شوف صافي مشى الطوموبيل. دابا انا في الاول كنت صحابو كيحاول يقلع هذيك البوله ولكن صافي دار الطوموبيل. طريقه عمري شفت بحال انا الصراحة. مول الطوموبيل مسكين الله يعاوضو الله يخلف عليه. دابا غندوزو لهاد المقطع ديال هاد جوج عيالات اللي لابسين الخمار وغادي يسرقوا لهاد مول المحل الذهب. شوف معايا الطريقة اللي غيديروا ليه. هنا راه مول المحل كان ملاهي تيجبد ليهم شي حاجة. شوف وحده شنو دارت، صافي دازت هزات هذاك الشيء ومشات بحال ما كاين والو. شفتيها شنو دارت، بحال تلاها، ومنين تلاها مسكين هزت له من تحت ال comptoir هذيك شي حاجة. هنا راه باقي ما عاقش. كما كتشاهدوا راه ثلاثة الخوت وحده برا كتبان ليا. لا داك الراجل. انا الاخوان واحد الشفاره كيحاولوا يهرسوا هاد المحل، بغاو يدخلوا المحل ديال التليفونات. هنا راه بعد ما فرعوا الكراج. شوف معايا راه كاين جوج واحد كيتسناو في الطوموبيل، محل ديال التليفونات الله يخلف المولى مسكين. شوف معايا هاد العصابة هادو مساخيط الوالدين. شوف غادي يخليهم مسكين، كلشي غيديوه ليه. كيحاول يتضارب مع الفيترينا وما بغاش تفتح ليه، ولكن غيهرس الزاج. انت حيد الزاج، انا غيبدا يهز في التليفونات ويعمر. هادشي الخوت راه مع 3 د الليل في كازابلانكا. لا حول ولا قوة الا بالله. هاد الناس ما تيخافوش الله الصراحة. شوف معايا تيعمر بحال المحل ديالو، ما عندوش هو المشكل. أوه. ميزانية كبيرة مشات لهاد مول المحل مسكين الله يخلف ليه. وراه عصابة الخوت كيسرقوا الحوانت. كيتضارب مع الفيترينا. اخوان كنشكركم على المتابعة ديال هذا المقطع، ما تنساوش معكم like واشتراك للقناة باش نلوحوا لكم محتوى جديد.